للسرطان دي اكذوبه كبيره جدا، اكذوبه بكل المعاني يعني. اديكي بس معلومه عن الكيماوي. السنه اللي فاتت حوالي 15 مليون واحد حول العالم كان بياخد كيماوي يوميا، اللي هم عندهم الكانسر السرطان. يعني في $1000 يعني 15 مليار دولار يوميا. دي القوه اللي محدش عارف هي فين. دي تجاره كبيره جدا. الدكاتره في امريكا اللي بيدي روشته للكيماوي بياخد له 3000 ل 4000 دولار عموله. فبقت تجاره. الكيماوي مضر لجهاز المناعه. طب وايه البديل؟ تقويه جهاز المناعه. الموضوع بسيط قوي، تقويه جهاز المناعه. وبنستعمل طبعا انت لو قلت حاجه زي كده انت ممكن تواجه بطوفان. ما اكيد وعاصفه اكيد لانه قويه اكيد لشركات الادويه، لان دي مليارات. شركات الادويه اما ابتدوا معانا ما نكتبش كده في الانترنت او الويب سايت او ما نقولش سكتنا خالص. طلبوا منكم ده بشكل صريح؟ ده اكتر من كده بكتير. بس دلوقتي احنا مش ضدهم، لانه هم كلهم كانوا 5 اوض اللي عندنا، يعني 5 تنفار. مش هتاثروا عليهم خالص كبير يعني بتوعت. بس انا مش متخيله انه في شركه ادويه ايا كان في اي مكان في العالم، وخاصه ان هي بتشتغل عشان تعمل دواء عشان يعالج الناس المرضى، فلما تلاقي علاج او وسيله تانية يعني هتعالج الناس يمكن تكون بفلوس اقل وباعراض جانبيه اقل، فتحاربها وتقول لها ما تشتغلش. هي ما بتحاربش. هم 2025 اغلب العلاج في العالم هيبقى عن طريق الخلايا، مش الخلايا الجذعيه بس. هم 3 انواع كل الخلايا. هم 3 مفيش غيرهم. فبيقولوا بعد 7 سنين هيبقى اغلبيه العلاج. عشان كده تلاقي في هوليوود او الافلام الاجنبيه يقعدوا على الكرسي وتيجي مكنه يعني ياخدوا ابره كده. بيحضروا الناس منتلي او ذهنيا ان هيكون في العلاج بكده لكل الامراض. اغلب الامراض دلوقتي هي لسه ما تقدريش تقولي 100% بنعالج الكانسر. يعني انا قايم من الكانسر مثلا من 1.5 سنة دلوقتي. حضرتك كان عندك ستيج 4 يعني كان صعب جدا. كنت 46 كيلو وكنت على كرسي وحاجه بسيطه جامده قوي شويه. طب وبعدين يعني اتعالجت هناك في المانيا؟ في المانيا طبعا. ده في كان المركز. كانسر ايه؟ في البلادر. اوكي. ستيج 4 يعني مرحله صعبه قوي. وياخدوني بالكرسي يعني. بس يعني الف سلامه على حضرتك. وده معناه انك شخصيه قويه يعني عديت صراحه. بصي اصل انا عشان شفت ناس كتيره جدا بيتعالجوا، واللي كانوا بيجوا لنا كمان ما كانوش بيجوا لنا من البدايه، لانه يقول لك طب الدكتور بتاعي قال خلص لو ما نفعتش دي هاجي عندك. فانت بتبقى البديل الاخير. احنا اللي هو يعني بيجوا اوريدي يعني يكون الكيماوي اتملى، يكون الاشعاع اتملى، يعني حاجه صعبه شويه. ابتدى يحصل فيه تحسن دلوقتي، ان احنا بنحاول نعرف الناس قبليها بشويه. يعني اول ما حضرتك اتعالجت ايه؟ اتعالجت بكيماوي ولا لا مفيش كيماوي. احنا ضد الكيماوي. احنا عالجوك ازاي في المانيا؟ بياخدوا عينه من الدم. ده بالخلايا؟ لا، بياخدوا عينه من الدم عادي، وبيستعملوا الكرات البيضاء اللي هي كرات الدم البيضاء بيفصلوها عن كرات الدم الحمراء، وبعد كده بيدخلوها معمل خلايا. هو هنا عايزين نوقف عند الحته دي. الموضوع ده حتى كل الدكاتره اللي جولنا المانيا ورجعوا هنا وفتحوا سنترز برضه يقول لك الخلايا الجذعيه بتعالج السرطان. لا يمكن، ملهاش دعوه خالص بالسرطان. احنا عندنا خلايا بيسموها في الطب خلايا شجريه. جسم البني ادم بيصنع خلايا سرطانيه كل يوم، بس الجهاز المناعه بيحاربها. بيحاربها. فانت لما تقوي جهاز المناعه وناخد عينه من ده، بنفصل الكرات البيضاء وبتروح معمل تتقلب لمونوسايتس، وبعد 6 ايام بترجع ملايين، فبتتاخد زي تطعيم. بس الخلايا لوحدها ما تنفعش. بيخش في جهازين بيخشوا عليهم، كله الكترومagnetic يعني بالمغناطيس، اشعاع مغناطيسي. مغناطيسي كهربائي، معلش انا اسف. ده بيخش البني ادم بيقعد على السرير عادي بلبسه، مفيش قطع خالص. وبياخد حقن. مفيش حقن يا فندم. بياخد المغناطيس او المكنه دي الالكترومagnetic، انا عندي صور يعني منها، وبتقعد ساعه. دي اللي بتقتل بس الخلايا، ملهاش دعوه بقى بالاشعاع وملهاش دعوه بالكيماوي خالص. ما تقدريش تدمري جهاز المناعه وبعد كده عايزه تصلحيه. ده الطريقه اللي بيعالجوا بيها الكانسر في المانيا. دي جزء، ما هو بروتوكول.
ده المكن. وبعد كده الاول بيعملوا تحليل ولازم يطلعوا كل السموم من الجسم، خصوصا اللي خد ادويه زمان، لانه زي العربيه انت لازم تغيري فلتر البني ادم زي ما بنغير فلتر العربيه او فلتر التكييف. جسمنا ليه بعد ال 40 سنه بيبتدي ينزل لان اتملينا توكسيك، فاغلبيه الناس بتهتم بالخارجي ما بيهتموش بجوه بالداخلي. صحيح. فدي بنعمل لها ديتوكسينج يعني، بس حقيقه في مكنه حقيقيه كده بيخشوا الناس ويعرقوا، هي ساعتين بس، ساعتين وتشوفي بني ادم جديد. ده من غير بقى مش لازم تبقى تعبان ولا اي حاجه، ده في الطبيعي انك تدخل تعمل ديتوكس. ده دي للريجوفينيشن، ده دي للصحه العامه. ده في المانيا بس مش موجود في مصر. ان شاء الله ان شاء الله في كلام جد جدا جدا. انت كنت قفلت بقى قلت لي في مصر خلاص بعد 2011. طبعا طبعا.